تخيل مكان في الكون الجاذبية فيه قوية لدرجة حتى الضوء ما يقدرش يهرب. في أعماق الفضاء كاين واحد من أخطر وأغرب الأجسام في الكون، الثقب الأسود. ماشي حفرة عادية، ولكن منطقة عندها جاذبية خيالية. أي حاجة تقرب ليه بزاف كتختفي بلا رجعة، حتى الضوء أسرع حاجة في الكون ما كيهربش منه. ولكن كيفاش كيتكون؟ الثقب الأسود كيتخلق ملي نجم ضخم بزاف كيموت، كيطيح على راسو وكيضغط حتى كيولي نقطة صغيرة ولكن بكتلة هائلة. وهنا كيبدا السحر المرعب، كيتشكل ما يسمى بأفق الحدث، الحد اللي إلا دخلتي ليه ما كاينش طريق للرجوع، وكاين حتى الزمن كيتغير. قرب الثقب الأسود الوقت كيبطأ بشكل غريب، ثواني عندك تقدر تكون سنوات في مكان آخر. ولكن المفاجأة الكبيرة، العلماء كيعتقدوا أن داخل الثقب الأسود ممكن تكون أسرار مازال ما تفهماتش حتى الآن، يمكن بوابة لكون آخر أو نهاية لكل شيء. مازال الأسئلة كثيرة والأجوبة قليلة، وفي الأخير الثقب الأسود مشي غير خطر، بل لغز ممكن يغير فهمنا للكون كامل. فأعماق الفضاء.